فبنشوف الجميع متفاجئين لما بيسمعوا ان جاك بيطلب مبارزة من بطلنا. فبيقول ميونغ متفاجئ ها مبارزة، وكمل ميونغ كلامه وتقول لجيوك يا لغرورك ايها السيد الشاب جيوك، تتحدى شخص قد تعافى للتو من اصاباته، لو اردت المبارزة فعليك بتحديد موعد مسبق اليس كذلك؟ فنشوف ان جيوك ده بيبتسم بابتسامة شريرة وينتهز الفرصة ويقول قدام الحاضرين لقد انتظرت مطولا حتى اشهد بأم عيني السيف الاسطوري لطائفة تيان، ولقد سمعت بان السيد راين مغادر، لذا خشيت ان تفوتني هذه الفرصة، لذا انا اطلب الصفحة عن وقاحتي. وبنشوف ان هو بيقدم اعتذاره لبطلنا، لكنه بيقول له في الوقت ده ولكن هل قبلت التحدي؟ فنشوف في الوقت ده ان اللي موجودين في المكان ابتدوا يتكلموا مع بعضهم ويقولوا ها هل سيتراجع ذلك الشاب من عشيرة تيان؟ وبنلاحظ ان بطلنا بيلتفت ليهم، ونشوف ان بطلنا بيبص لجيك ويقول في نفسه ذلك الفتى يريد توريطي في القتال من اجل اذلالي، وانا لا زلت لم اتعافى جيدا حتى من اصاباتي، ولكن دعني اري من اكون حقا. ونشوف بطلنا بيبتسم، وبعد كده اصحابي بنتقل بينا المشهد وبنشوف ان بطلنا هيواجه جويك، ولكن بطلنا بيكون عقد مع جويك رهان على ان الخاسر مش هيرجع لطائفة شوجي مرة اخرى. وبنعرف ان قواعد المبارزة دي هي عبارة عن مبارزة ودية، سيتم تحديد الفائز في هذه المبارزة يا اما عن طريق كسر سيف الخصم او اسقاطه من يده. في اللحظة دي بنشوف ان جوك بيبتسم وبيقول في نفسه هذا يعطيني الافضلية، فانا امتلك قوة داخلية اقوى منه بالتأكيد، فانه حتى لا يستطيع تدوير طاقته بشكل طبيعي، لذا سألعب معه ببطء. وبنشوف ان على وجه جوك نظرات الثقة. وفي اللحظة دي يا اصحابي بنشوف ان كل واحد راح يقف في مكانه على الحلبة عشان يستعدوا لبدء القتال، وبنشوف ان الحاضرين بدأ في الهتاف وتشجيعهم. وفي الوقت ده بنشوف موهي بتسأل اخوها وبتقول له اخي من سيفوز برأيك؟ فيقول لها من الواضح ان جوك هو من سيفوز يا اختي. فنراها متوترة وتقول بحزن لا. فيكمل اخوها كلامه ويقول لها السيد راين سيخسر في هذا النزال بالتأكيد، لكنه مقدر له ان يكون شخصية عظيمة في المستقبل، ولكن مع الاسف هو سيخسر تلك المبارزة لانه لا يزال مصاب. وما يهم اكثر ان خصمه هو جوك من طائفة سونغ الذي من المعروف عنه انه يسمع صدى سيفه كزئير تنين، وطاقة سيفه تتدفق كما لو كانت سحب زرقاء سماوية، ومن هنا اتى اصل لقبه. ويكمل كلامه وبين عليه الاسى ويقول لها مبارزة رايل لرجل مثل جوك هي خسارة، بل خسارة من الدرجة الأولى، ألا تتفقين معي يا يونغ؟ فنشوف إن يونغ اللي هي خطيبة راين بتبص للسما في الوقت ده وما بتردش عليه، لكننا بنسمع جيوك بيقول لبطلنا أنا جيوك من طائفة سونغ. فيرد عليه بطلنا ويقول له انا راين من طائفة تيان. فنشوف جوك بيقول له بكل غرور واستفزاز طالما تساءلت لما تلقب عشيرة تيان ببوابة التنين، ولما هي الان مجرد دودة ارض لا فائدة منها. وفي اللحظة دي بنشوف ان هو بيستفز بطلنا راين اللي بنشوفه بيبص لجوك بكل غضب وهو بيقول له دعني اريك. وبنشوفهم بيستعدوا لمواجهة بعضهم البعض، وخلال لحظات بينطلقوا الاثنين اتجاه بعض بسرعة وبيتصادموا، وبنشوف ان هم تقريبا اتعادلوا في القوة، لكن بنشوف جوك بيبتسم وباين في عينيه لمعة النصر وبيقوم بتحييد هجوم بطلنا ودفعه بعيدا. فنشوف بطلنا اتدفع للخلف وبيقول ذلك الوغد اللعين، لكن في اللحظه دي حتى جوك ما بدوش فرصه ان هو يتراجع للخلف وبيهجم عليه بسرعه، لكن بطلنا بيتمكن من تفادي الهجمات دي بصعوبه. فبيستمر جوك في الهجوم على بطلنا وبطلنا برضه بيستمر في تفادي الهجوم. فنشوف ان جوك اتوتر وبيقول هذا الوغد كيف له ان يصد كل هجمات سيفي؟ هل سيفي لا يستطيع حتى لمسه؟ وبنشوف ان هو بيستمر في الهجوم على بطلنا بهجوم سريع متتابع، لكن بطلنا برضه بيتمكن من صده. فنسمع بطلنا بيقول في نفسه يمكنني رؤية سيفه، هل وصلت الى مستوى اعلى فانه يمكنني رؤية سيفه بكل وضوح. وبنشوفه بيفتكر شيطان الدم وبيقول هل هذا بسبب تأثير ذلك الرجل العجوز؟ في الوقت ده بنسمع جويك بيصرخ على بطلنا فلتتوقف عن الهرب ايها الجرز اللعين، الا تجيد سوى تفادي الهجمات. وبنشوف ان جوك غاضب للغاية وبيستخدم الهالة على سيفه، فلما بيعمل كده بنشوف ان جميع الحضور متفاجئين، وبطلنا برضه بيكون متوتر ويقول هل هو سيستخدم الان الفن الخاص بعائلته؟ ونشوف ان جوك بيبتسم لبطلنا وبيقول له فلتتصدى لها ان استطعت ايها الوغد. ولكننا بنلاحظ ان بطلنا برضه بيغطي سيفه بالهاله، وبنشوف انهم هجموا على بعض ولكن هالة الاثنين بتصطدم مع بعضها البعض، وبينتج نتيجه تقاطع حالتهم موجات من الطاقه الهائله تملا المكان بالكامل وتحدث موجه من الانفجار. وبيستمروا في هجوم الهاله على بعضهم البعض لفتره ما بين هجمه وتفادي وصد، لحد ما بنشوف ان بطلنا وقع في الاخر على ظهره. ولما بطلنا بيقع على ظهره بنشوف ان جوك بيبتسم ابتسامات نصر انتهى امرك ايها الوغد، وبيهجم
على بطلنا بهجوم قوي جدا في الوقت ده اللي بينتج عنه انفجار شديد بيملى المكان بالضباب. ولما الضباب ده بيبتدي في ان هو يروح بنشوف بطلنا بيقف على رجليه لكنه بيكون متصاب بشده وبينزف الدم من دراعه، فبيبقى مو اي والتوأم قلقانين عليه وكمان مو هي ومو يونغ واخوهم. ولكن في الوقت ده اصحابي بنشوف ان جوك غاضب جدا يقول ها لقد تمكن من التصدي لذلك الهجوم، لقد اردت في الاصل ان اقوم بقطع احد اذرعه. وبنشوف ان بطلنا اتصاب بشده لدرجه ان هو مسك الدماء من فمه، ولكننا بنلاحظ ان هو بيقطع جزء من ثيابه ويقوم بربطها على السيف وايده عشان يثبت السيف على ايده، وبيقوم بتوجيه السيف ناحيه جوك اللي لما بيشوف كده بينفجر من الغضب ويقول له انت من جلبت ذلك على نفسك، انت لم تعجبني حتى منذ لقائنا الاول وتتظاهر الان بالقوه وانت حتى لا تستطيع حمل سلاحك، سلوكك ذلك وكانك تعرف كل شيء لقد اغضبني حقا، ولكني الان انا راغب في تحطيمك بالكامل. وبنشوف ان جوك بيفجر طاقته في المكان كله وبيتجه ناحيه بطلنا، ولما بيحصل ده بنشوف ان مو هي متفاجئه وتقول وهي قلقانه هذا لم يعد مجرد نزال بين محاربين، اخي الكبير يجب ان توقف هذا القتال، لو تركتهما يستمران فلربما يصاب خطيب اختي. ولكن في الوقت ده بنشوف ان مو يونغ بتراقب القتال بشده وتقول لها اختي فلتهدئي. وبنشوف ان راين ممسك بسيفه وعازم على قتال جويك للنفس الاخير ويقول في نفسه نعم انت معك حق، أنا لست فارس صالح أيضا، بعد كل شيء أتظاهر كما لو أن الموت الذي أقابله لا يهم، كما أنني أتصرف لو أنني أعرف ما يخبئه المستقبل، أنا لست فارس صالح أيضا. ولكن ونشوفه بيتقدم ناحية جوك وبيقول أنا لن أهرب، فنشوف جوك بيقول له انت بالتاكيد فقدت عقلك ان تقاوم مثل هذا الضغط وتتجه ناحي، انت بالتاكيد تريد الموت لذا ساحقق لك رغبات. ونشوف ان بطلنا بيستمر في الاتجاه ناحيه جوك وهو ماسك بسيفه بيقول له انا لست بطلا ولكنني سانقذ من استطيع انقاذه وساقدم لهم كل شيء يمكنني تقديمه، هذا هو المسار الذي يجب علي اتباعه. فلما بيسمع جوك كده بينفجر من الغضب ويقول له هو بيجز على اسنانه ايها الوغد ما هذا الهراء الذي تتفوه به. وبنشوفه بيستعد ان هو يهجم على بطلنا بهجوم مرعب جدا وبيوجه الهجوم ده ناحيه بطلنا، فبنشوف ان بطلنا بيصرخ عليه في الوقت ده ويقول له سأريك الان لما يطلق على عشيرتنا لقب بوابه التنين، وهو بيستعد لصد هجوم جوك. لكننا بنشوف ان حصل انفجار شديد وموجات من الطاقه الهائله بدات في الانبعاث في المكان لدرجه ان من شدتها دفعت البعض للخلف. فنشوف موهي تحول الصمود امام تلك الموجات وهي تقول لاخاها هذه لم تعد مجرد مبارزه وديه يا اخي، يجب علينا ان نوقفهم. في الوقت ده بنشوف ان ميونغ بتسحب سيفها وعلى وشك ان هي تتدخل في القتال، ولكنها فجأة بتقف مكانها وكون متفاجئة لما تشوف ان بطلنا لازال يستطيع القتال بل انه استطاع صد ذلك الهجوم، فبترجع سيفها تاني لغمده. وبنشوف ان بطلنا استطاع صد هجوم جوك، الامر اللي خلى جميع الحضور بما فيهم موهي واخواتها متفاجئين جدا، وكمان الاشخاص المتواجدين في المكان لما يشوفوا ان بطلنا استطاع التصدي لهجوم جوك بهجوم على شكل تنين بيكونوا متفاجئين جدا ويقولوا ها تنين. وبنسمع في الوقت ده بطلنا بيقول لجوك بوابة التنين علمت الان لما عشيرتنا كانت تدعى بذلك الاسم. ونشوف ان بطلنا بدأ في الهجوم على جوك اللي بيصدر الهجوم بطلنا بصعوبة جدا لدرجة ان هو بيتم دفعه للخلف، فيقول ما ذاك الهجوم انه يلتهم طاقتي ويصبح اقوى، تبا اذا استمر هذا الوضع سأهزم بالتأكيد. ونشوف ان بطلنا تمكن من امتصاص طاقة هجوم جوك بالكامل، وعندما كان بطلنا على وشك ان هو يقضي على جوك بنشوف ان زعيم طائفة شوجي دخل وسيطر على الوضع وابتدى يقول له هذا يكفي ايها الشباب تنتهي المبارزة هنا. وبنشوف ان هو بيبتسم وبنشوف ان الجميع اتفاجئوا وبيقولوا في صوت واحد ها زعيم الطائفة. وفيكمل زعيم الطائفة كلامه ويقول لهم اذا استمر هذا الوضع فسيقتل شخص ما بالتأكيد. فنشوف جوك ابتدى في الصراخ ويقول له انا من فاز في هذه المبارزة بالتأكيد، اليس كذلك؟ ان لم تتدخل يا سيدي لكنت هزمت وفزت. فنشوف ان زعيم الطائفة بيبص له بجدية ويقول له هل تعتقد ذلك حقا؟ اذا سقط السيف او انكسر فهذا يعد خسارة، اليس كذلك؟ اذا لما لا تنظر الى سيفك؟ فبنشوف ان جوك مصدوم بعد ما ينظر لسيفه اللي بنلاقيه انكسر، فيبتدي بالصراخ ويقول هذا محال، هل انا حقا خسرت على يد ذلك الوغد؟ انه فن شيطاني، انه يستخدم فن شيطاني بالتأكيد، لقد شعرت به. هذا الشاب المصاب كيف استطاع رفع قوته الى هذا الحد وكسر سيفي؟ انه استخدم قوة شيطانية بالتأكيد، تلك الهالة هي بالتأكيد هالة فنون شيطانية. ولكننا بنتفاجئ لما جوك بتوقف عن الكلام مرة واحدة ونسمع صوت مو يونغ بيقول له ايها الشاب جوك لا تظهر المزيد من ذلك السلوك المغزي، الان اخرج من منزل عشيرتنا من فضلك. ونشوف ان هي موجهة سيفها ناحية رقبته وبكمل كلامها وتقول له انت لم تنسى الرهان اليس كذلك؟ لذا من الافضل لك ان تغادر الان. ولاحظ ان جميع المتواجدين في المكان بيبصوا لجوك بنظرات غضب شديده، فلما بيلاحظ جوك نظراتهم فبنشوف ان هو ابتدى في التوتر والغضب الشديد ويقول
وغادر، وبنشوف ان هو بيغادر المكان وفي غايه الغضب. وبنلاحظ ان زعيم عشيره شوجي بيتنهد وبيبص لجيوك اثناء مغادرته ويقول ها انتهى امر عشيره سونغ بالتاكيد مع وجود شاب مثله كالسيد الشاب وخليفه للطائفه. وبيبتدي في الابتسام وهو بيقول بالمناسبه لقد كانت مبارزه رائعه ايها السيد الشاب راين، لقد فاجئتني حقا. وبنشوف انه بيبدا في الضحك وبيحط ايده على كتف بطننا وبيكمل كلامه وبيقول له هذا مستوى مذهل من المهاره لشخص قد استعاد صحته للتو، ولكن لهذا السبب كان علي تدخل. لا يمكننا ان نسمح بحدوث وفاه في عشيره شوجي بسبب مبارزه اليس كذلك؟ فنشوف ان بطلنا راين بيقدم له التحيه وبيقول له انت تبالغ في مدحي ايها السيد. ونشوف ان بطلنا بيمسح فمه من الدماء ويقول اوه يا للعجب، لا يمكنني المغادره بهذه الحاله اليس كذلك؟ فنشوف ان زعيم الطائفه بيبتسم ويقول له اذا فلتبقى هنا الليله واسترخي جيدا ثم غادر غدا وتحدث مع يونغ ايضا. فنشوف ان بطلنا بيقدم له التحيه وبيقول له شكرا لك يا سيدي. وبنشوف ان بطلنا بيتجه ناحيه مو اي والتوأم وبيغادروا المكان، واثناء مغادرتهم بنشوف زعيم الطائفه بيبص له وبيبدا في الابتسام وهو بيقول في نفسه يوجد تنين شاب في عشيره تيان حقا. لكننا فجاه بنشوفه اتفاجئ لما بيبص لايديه اللي بيكون عليها الدم ويقول ها محال اصابت يدي، اصبت عندما قمعت ذلك الهجوم. وبنشوف ان هو بيبتدي في الانفجار من الضحك وهو بيقول ها هذا جيد، هذا جيد جدا، يبدو انه سيكون له مستقبل رائع، ولكن يبدو اننا بحاجه الى تقديم الخطه. خطة ايه؟ لسه ما نعرفش. فنشوف ان ميونغ بيقدم التحية لوالده ويقول له امرك يا والدي. وبنتقل بينا المشهد لليل وبنشوف بطلنا في سكنه وبعد ما ضمت جراحه وبنشوفه بيتأمل في جسده ويقول تبت لقد زاد عدد الندوبة على جسدي. في الوقت ده بنسمع صوت خبطات على غرفة بطلنا، فبنشوف ان بطلنا سارع في ارتداء ثيابه ونسمعه بيقول ادخل، ونرى ان ميونغ تدخل الى الغرفة فينظر لها بطلنا ويقول لها لقد اتيتي، فتقول له اجل لقد اتيت يا خطيبي. شكلها ايه هتولع معاه. وبعدها بنشوف ان هم جلسوا مع بعضهم البعض ويبدو عليهم التوتر، فتبتدي يونغ في الوقت ده تسأل بطلنا وتقول له كيف حال جسدك الآن؟ فبنشوف بطلنا بيبص لإيده ويقول لها ربما أرهقت نفسي قليلا لكنني بخير. وبعد كده بنلاحظ إن هم ابتدأوا في التوتر تاني، لكن المرة دي بيبدأ بطلنا في الكلام ويقول لها ذلك وما بيلحقش يكمل كلامه بتقاطعه يونغ وهي بتقول له لم يكن جوك خصما سهلا أبدا. فيقول لها بطلنا ومتفاجئ ماذا؟ فتكمل كلامها وتقول له السيف الخاص بعشيرة سونغ إنه فن قتالي مروع يمزق الخصم إربا بقوته الساحقة، كما أن مستوى جوك لم يكن منخفضا بأي حال. فنشوف بطلنا متوتر وتكمل كلامها وتقول له ولكن رغم ذلك استطعت هزيمته وأنت مصاب أيضا، وأيضا تلك التقنية الأخيرة التي استخدمتها لقد رأيتها بوضوح، لقد كانت تقنية سيف التنين لكن شيئا ما بدا مختلفا بها. فعندما رأيت مهاراتك تقوم بابتلاع هجوم جوك ظننت أنك تعلمت فنون طائفتنا للحظة. فنشوف بطلنا متوتر وبيلتفت ناحية اليسار وينظر إلى شيء ما، لكنها بتكمل كلامها وتقول لم يمضي وقت طويل على استعادتك لصحتك. فنشوفها بتبصله بنظرات استغراب وتكمل كلامها وهي بتقول له كيف بحق السماء تدربت بتلك الطريقة في تلك الفترة القصيرة. فنشوف بطلنا برضه بيبص لها ويقول في نفسه يا يونغ انت حقا مخلصة للفنون القتالية، ونشوفه بيبتسم ويقول كما هو متوقع. فنشوف ان يونغ حست ان هي بوظت الدنيا، فنسمعها بتقول لبطلنا لقد اكثرت من الكلام وحدي اليس كذلك؟ لا تبالي بقى الامر، لقد طلبت مني القدوم لان لديك شيء ما لتخبرني به، فما هو؟ فنشوف بطلنا بدأ في الابتسام ويقول له هو متوتر نعم لدي ما أقوله، بينما كنت أستعيد عافيتي وأتدرب وجدت النفس هدفا، لا لم يكن هدف، ربما شيئا كنت أمتلكه منذ البداية، أريد أن أحمي عشيرتي وعائلتي، وإن كان الأمر من أجل ذلك فسأفعل أي شيء مهما كان يتطلب الامر من اجل حمايتهم. فنشوف ان يونغ بتبصله فيكمل بطلنا وبيبتسم ليها ويقول لها يا يونغ انت ايضا لديك اهدافك اليس كذلك؟ فنشوف ان يونغ بتسمعه وما بتردش عليه، فيكمل بطلنا ويقول لها اعلم انك تريد ان تصبحي الاقوى ومن اجل ذلك اريدك ان تتمتعي بحرية اكبر. فنشوف ان يونغ مستغربة من كلامه وتقول له ماذا تعني بكلامك هذا؟ فيقول لها بطلنا وبيبتسم اؤمن بأنك ستصبحين فنانة قتالية ذات رتبة عالية في المستقبل، لذلك لا أريد أن أكون عائقا لشخص مثلك. فنرى يونغ متفاجئة من كلامه ونشاهدها تقول له وهو في قمة غضبها هل هناك امرأة أخرى؟
فنشوف بطلنا بينفي الأمر ويقول لها ليس الأمر كذلك، كل ما في الأمر لا أنا ولا أنت يحب أحدنا الآخر، أنت تحبين الفنون القتالية وأنا أحب عائلتي وعشيرتي، لهذا السبب أرغب في أن تعيش حياة أكثر حرية. فنشوف إن يونغ متضايقة جدا من الكلام ويبدو إن هي مش راضية عنه. ونشوف برضه ان بطلنا بيبصلها بنظرات جديه فتبصله بيونغ برضه، وبنشوفها بتغمض عينيها علامه على تقبلها لكلامه، فنسمعها بتقول له بكل جديه لدي امنيه. فنشوف بطلنا مستغرب يقول لها امنيه، وينتقل بينا المشهد يا اصحابي ونشوفهم واقفين في ساحه المعركه تحت ضوء القمر، ونسمع بطلنا يقول باستغراب مبارزة هذه هي أمنيتك حقا؟ فنرى ميونغ تنظر له وتقوم بإخراج سيفها وتقول له بكل جدية هل تعلم عندما يتقاطع النص يمكنك أن تعلم الكثير من الأشياء، فمثلا يمكنك أن تعلم فيما يفكر فيه خصمك وما يريد أن يقوله، هذه هي إجابتي سأقولها لك من خلال قتالنا. فنشوف بطلنا بيبتسم ويخرج سيفه وراه آخر ويقول لها بكل سرور، ونشوف ان هم بدأوا في الهجوم على بعضهم وقتال بعضهم البعض، وما بنسمعش في الليلة المقمرة دي الا اصوات تصادم نسليهم مع بعضهم البعض، ونرى انهم مستمتعين بذلك القتال الى ابعد الحدود، ونراهم مستمرين في القتال مرة في تفادي بعضهم ومرة في الهجوم على بعضهم، واثناء ذلك القتال نرى انهم في غاية السعادة. ومع آخر تصادم لنسليهم يعلن عن انتهاء المعركة نسمع بطلنا يقول لها وداعا يا يونغ، وبنتقل بينا المشهد لليوم التالي وبنشوف بطلنا بيستعد لمغادرة طائفة شوجي، وبنراه بيقدم التحية لزعيم الطائفة وأبنائه، وبنشوف إن موهي غاضبة للغاية بسبب تخلي بطلنا عن أختها وفسخ للخطوبة، ويبدو أنها غير راضية على ذلك الأمر. ولكن في الوقت ده بنشوف ان بطلنا بيغادر الطائفة وبنشوفه بيلتفت فجأة لخلفه، وفي الوقت ده بنشوف ان ميونغ بتنظر له ونراها تبتسم، فيبتسم بطلنا هو الآخر ونراه قد سارع في مغادرة الطائفة عائدا إلى طائفة تيان طائفته. لكن في الوقت ده بينتقل بينا المشهد إلى ساحة القتال اللي كان بيتبارز فيها بطلنا مع ميونغ، ونشوف ان بطلنا ساب سيفه في ساحة القتال وكمان ميونغ سابت سيفها، ومش عارف ده بيدل على ايه بس هنعرف في الفصول الجاية ان شاء الله. وبعد ما بيغادر بطلنا عشيرة شوجي بينتقل بينا المشهد إلى أحد النزل، ونشوف إن بطلنا قاعد مع مو آي والتوأم في النزل ده وبيتناولوا الشراب، وبنسمع أحد التوأم بيقول لبطلنا أيها السيد الشاب متى تدربت هكذا؟ وما كانت تلك التقنية التي استخدمتها؟ خاصة تلك التقنية الأخيرة كانت بالتأكيد فن سيف التنين. فيرد عليه أخوه يقول له ولكنها كانت مختلفة تماما عن تلك التقنية التي نعرفها. فنشوف بطلنا بيضحك وهو متوتر ويقول لهم كنت معكم دائما، كيف يمكنني التدرب بمفردي؟ ونشوفه بيقول مع نفسه في الوقت ده هذا صحيح، لقد كانت بالتأكيد تقنية سيف التنين، ولكن عندما نفذت قوتي تدخل فن الين واليانغ السماوي في النهاية وتحول سيف التنين الذي يتاخذ شكل تنين أزرق ويقهر الخصم عن طريق قوته الساحقة إلى شكل جديد يقهر الخصم من خلال التهام قوته وامتصاصها. بالطبع تم إيقافي بواسطة قائد عشيرة شوجي، ولكن لو كان مستوى فن الين واليانغ أعلى لكنت التهمت قوة قائد العشيرة مما كان سيؤدي إلى خروج الأمر عن السيطرة. ويكمل تفكيره وبيقول سيف التنين وسيف الخزران الأخضر وحتى قوة ذلك الرجل العجوز إذا تمكنت من دمج كل هذا معا ذلك. ونشوف إن هو لسه قاعد بيفكر في الكلام ده، لكن بيقطع تفكيره أحد التوأم وهو بيقول له لقد اكتسب السيد الشاب الكثير من المهارة والبصيرة من تلك المعركة. وفي الوقت ده بنشوف ان مو آي بتبص لبطلنا بجدية شديدة، ونشوفها بتبص لكوب الشراب اللي في ايدها وبتفتكر اول لقاء ليها مع بطلنا وكل المعارك والقتالات اللي مروا بيها لحد الوقت ده، ونشوف نظرات الفخر على وشها وهي بتقول في نفسها اقوى عشيرة في هينان عشيرة تيان. وبعد ما بتنتهي من شرب الشراب نسمعها بتقول للتوأم يجب أن نبذل قصارى جهدنا حتى لا نتخلف عن السيد الشاب. فيرد عليها التوأم بكل حماس وهم بيقولوا لها بالتأكيد سنفعل. ونسمع نام بيقول من كان يتخيل هذا قبل بضعة أسابيع فقط أن السيد الشاب سيقتل أسد الدماء الشيطانية ويحصل على زهرة السم الشيطاني، كما أنه سيهزم ذلك المدعو جيوك أنه ينمو يوما بعد يوم حقا. وبنلاحظ أثناء استمرارهم في الحديث والشراب أن هناك شخص ما يقوم بمراقبتهم ويغادر المكان فجأة ويتجه لعند شخص ما، ونسمعه يقول سيدي لدي تقرير.
والشخص ده بيكون جالس وهو بيقول شيطاني، بالتأكيد كان هذا فن شيطاني. وبنشوف أمامنا جيوك وهو في حالة يرثى لها، ويبدو أنه قد فقد صوابه بقى الكامل. فنشوف ان الشخص المرسم ده بيقدم تحياته لجوك، وبنطير بينا المشهد وبنشوف بطلنا ومو اي والتوأم راكبين على حصاناتهم ومنطلقين بسرعة كبيرة ناحية طائفتهم. وباين ان عدى فترة طويلة منذ انطلاقهم من النزل، لان الارهاق باين عليهم على الاحصنة. فنسمع مو اي بتقول لبطلنا ايها السيد الشاب فلتتمهل، ابطئ قليلا، بهذا المعدل سيموت الحصان من الارهاق قبل ان نصل الى الطائفة. فبنشوف ان بطلنا بيوقف الحصان وبيلتفت لمو اي وبيقول لها يبدو انني كنت متسرعا بعض الشيء. فتكمل مو اي كلامها وهي بتتجه ناحيته وتقول له ايها السيد الشاب تحلى ببعض الهدوء، اذا حاولت الذهاب بسرعة كبيرة فقد تفوتك اشياء مهمة. فنشوف بطلنا بيبتسم ويقول لها يبدو انك على حق يا مو اي، يوجد ينبوع هناك، لذا سيكون من الجيد ان نستريح قليلا ونروي الخيول. وبنشوف ان هم توجهوا للينبوع ده وبدأوا في الجلوس والراحة وترك الخيول تشرب الماء. ونشوف ان بطلنا بيجلس في جانب لوحده وبيتأمل في تقنياته. فنسمع نام بيقول لمو اي يبدو ان السيد الشاب لا يفكر الا بفنون القتال هذه الايام. فيقول لاخوه هذا شيء جيد، القدرة على التركيز بهذا الشكل انه امر مذهل، كما انه اذا ضيع هذه الفرصة فسيكون من الصعب عليه الاختراق لاحقا. وفي الوقت ده بنشوف ان بطلنا مستمر في تأمله، لكن اثناء تأمله بيلاحظ حركة غريبة في الغابة وبيشعر بهالة اشخاص يقتربون نحوه. فبنشوفه بيفتح عينيه فجأة واحدة وبيستعد للقتال وبيصرخ ناحية الاشخاص ده وبيقول لهم فلتظهروا انفسكم في الحال. وفي الوقت ده بيشوف التوأم ومو اي وبنشوفهم بيجري ناحية بطلنا وهم بيقولوا له السيد الشاب ما الذي يحدث. لكن في اللحظة دي بنشوف امامهم فرقة كبيرة من المختلين، وبنلاحظ ان التوتر بان على بطلنا والتوأم ومو اي. فنسمع مو اي في الوقت ده بتقول قطاع طرق. فنسمع بطلنا بيقول لها كلا، لا يمكن ان يمتلك قطاع الطرق مثل هذه الهالة القوية. فتقول له اذا هم قتلة؟ هل هم مثل اولئك الاشخاص الذين واجهناهم من قبل؟ فيقول لها بطلنا وهو متوتر كلا، لا اعتقد انهم نفس الاشخاص، انهم لا يرتدون تلك الاقنعة. وبنلاحظ ان القتلة دول بينشروا هالة مرعبة في المكان، هالة دموية للغاية. فلما بيشوف بطلنا تلك الهالة بنسمعه يقول مع نفسه ما هذا، هل يمكن للقتلة ان يمتلكوا مثل هذه الهالة؟ وفي الوقت ده بنشوف امامنا شخص قادم من داخل الغابة، هو بيقول بكل جنون وجدتك اخيرا ايها الشرير. وبنشوف ان مزرجيك في الوقت ده زي الشخص المختل، وبنسمعه بيقول انت استخدمت اساليب شيطانية. فلما بيشوفوا بطلنا بيتفاجئ بيقول له انت. وبينتهي ملخصنا لحد كده يا اصحابي. ما تنساش تشوفوا حكاية سيد الممالك وساحر الحواجز الاعظم. سلام. Mon Hwangay.